السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسم السحب البعدية والأجواء الصحراوية. الأجواء الصحراوية، الصحراء، رسمها من أسهل أنواع الرسم. رسم الصحراء من أسهل أنواع الرسم. وأما رسم السحب من وجهة نظري يعني هي من أصعب الأشياء اللي بتقابل الرسام، وهي في نفس الوقت من أسهل الأشياء لو عرفنا ضرباتها وكيفية إنشائها وخلط ألوانها بشكل انسيابي وسهل. السحب وملامح السحب موضوع كبير خالص وقصة كبيرة جدا، ولكن في ضربات معينة بشكل معين بتسهل عليك المسألة. تابعوا معايا النهاردة درس سريع 15 دقيقة في رسم السحب ورسم الصحراء، وطريق رائع في الصحراء بشكل سريع. في الحقيقة رسم النهاردة ما فيهوش الدقة الكافية، ولكن خلونا نشاهد كيفية إنشاء البعد بالنسبة للسحاب، وإنشاء البعد بالنسبة للطريق اللي هو يعني ممتد في وسط الصحراء. أصدقائي الكرام، كل تحية وتقدير لكم تقديري ودعائي. شفنا بدأنا السحابة بإيه، وباللون الرصاصي الموف مع تطعيمه باللون الكشميري البرتقالي. وشاهد معايا كيفية البعد والضربات ازاي بتصغر، واتجاه الضربات يعني مائل. الخطوط البعدية دايما بتكون مائلة، اللي درس معايا الخطوط وأنواعها، ومن ضمن الخطوط البعدية. شوف، وضعنا اللون المضيء الأول، وبعد كده لون الظل في مكانه، ونبدأ نوزعه بهذا الشكل. نضغط عليه بالفرشة وينتشر يمين وشمال، وبالضربات العشوائية اللي احنا شايفينها دي. وكلما نزلنا لتحت يعني في البعد، كل ما ابتعدنا كل ما كانت الضربات يعني صغيرة، وكل ما كان البعد كل ما كانت الضربات أصغر. وطبعا اللون بيتحول للون الحرارة، لأنه بيقترب من مصدر الضوء، والشمس مصدر الحرارة. طبعا هنزود الإضاءة في البعد شيئا فشيئا. هنزود الإضاءة بشكل تدريجي. تابعوا معايا ولاحظوا لحد ما نخلي أو نرسم الإضاءة في البعد كده إضاءة عالية جدا باللون الأصفر مع اللون البرتقالي، وتطعيمات خفيفة على أطراف السحابة بالأصفر الفاتح جدا اللي ممكن يكون أبيض. كتلة السحابة اللي بنضعها في البداية، وبناخد منها ضربات يمين وشمال، وبنعمل ألسنة السحابة كما نشاهد الآن. بنكرر المسألة في كل كتلة، يعني عملنا تقريبا 3 كتل كبار، وكل كتلة محولة لكتل لوحدها. وكلما ابتعدنا كلما صغرت حجم ضربات السحاب وحجم كتل السحاب اللي بنرسمها. نفس الكلام بيتكرر في كل لسان من هذه الألسنة، ألسنة السحب. طبعا لسه لم نضع أضواء، هي أضواء مبدئية وظلال مبدئية. هنضع الأضواء بشكل أعلى في الدقائق القادمة بإذن الله. أصدقائي الكرام، كل التحية والتقدير لكم. شكرا جزيلا، وشكر خاص للمتفاعلين والداعمين لنا. وأما تعليقاتكم فأقرأ كل كلمة بل كل حرف بشغف، وتسعدني وتشجعني كثيرا كلماتكم والتعليقات الرائعة المفرحة. كل الشكر وكل التحية والتقدير للقلوب الطيبة الكريمة النبيلة. زي ما احنا شايفين كل
يعني بتزداد الإضاءة شيئا فشيئا، وكلما ذهبنا ناحية الإضاءة كلما زادت ألوان الحرارة. البرتقالي، ولسه طبعا الأصفر البرتقالي هنضعه الآن، الأصفر المضيء، وبعد الأصفر باللون الأصفر أيضا ولكن الفاتح جدا الممزوج باللون الأبيض، مما يشكل إضاءة ملفتة. انظر الآن بدأنا نزداد بدرجة أعلى شوية من الإضاءة، أصفر برتقالي مضيء شوية عن اللون الكشميري الأولاني. بنزداد بالإضاءة شيئا فشيئا، يعني اللون الأصفر ده هنضع عليه بالأبيض يمتزج بلون أبيض فيكون أفتح شوية، ونرجع ندي درجة أعلى شوية من الإضاءة، ثم في النهاية هتكون أعلى إضاءة جدا، لون فاتح جدا أبيض فيه الأصفر الخفيف، ونعطي أطراف كل سحابة. شفت الأصفر الفاتح ده؟ الآن نعطي الإضاءة الأعلى على الإطلاق من قريب كي نرى أين نضع الأصفر على أطراف السحابة، وخاصة من ناحية اليمين. كل الإضاءة في اتجاه واحد، الإضاءة يعني قادمة من الأفق ولكن من الناحية اليمين. تزداد الإضاءة هكذا. يعني بننتهي من السحابة تماما. تعالوا نزود الإضاءة في الأطراف دي كده. أيوة، ضربات وكتل السحاب البعيدة جدا خدت الإضاءة هنا أيضا، وكل الإضاءة في أطراف كل كتلة من الناحية اليمين، ليحدث التدريج الضوئي أو الحراري. الألوان ذات الحرارة بهذا الأسلوب. في البعد الضربات متقاربة جدا، ضربات صغيرة ومتقاربة وصغيرة، لتعطينا الإحساس بالبعد. وهنا باللون الأبيض الفاتح جدا بنعطي رؤوس الكتل المعرضة للضوء مباشرة. وبعد كده نبدأ نرسم الجبال البعيدة اللي في الأفق. تابع معايا ولاحظ جبال بعيدة وهناك جبال أقرب، وكلما اقتربنا كالعادة بنزود الألوان قوة شوية. دي المساحات البعيدة اللي رسمناها، دي المساحات البعيدة بني ولكن بني فاتح نسبيا. أما المساحات الأقرب خدنا البني ولكن البني الداكن شوية. وبعد كده نبدأ نرسم ألوان الصحراء نفسها، هتترسم بشكل سريع وبسيط. تابع معايا بألوان البني الفاتح والأصفر الجملي مع اللون الكشميري في بعض الأماكن القريبة من الإضاءة ليعطينا الحرارة. هكذا الجبال البعيدة، الأجزاء المواجهة للإضاءة بتأخذ لون الحرارة بضربات سريعة بهذا الشكل. بهذه الضربات فيها الحرارة بتظهر تأثير الشمس، وأيضا تظهر مجسمات الجبال البعيدة. وبعد كده الصحراء نفسها باللون الكشميري الممزوج باللون الأصفر الجملي هكذا. وبهذه الضربات العرضية
بتظهر مساحات الصحراء. كما قلنا الصحراء من أجمل أو من أسهل العناصر في الرسم. المساحة البعيدة من الصحراء خلصناها، وهنا مساحة قريبة جدا ومرتفعة شوية، فصلنا بين الصحراء البعيدة والصحراء والجزء القريب، كان فاصل باللون البني زي ما احنا شايفينه، محافظين على مساحة الطريق بهذا الشكل الذي نراه. مساحة الطريق باللون الأبيض، لسه هنلون الطريق ده. وطبعا في منخفض في الحدود اللي حددناها دي بالنسبة للأصفر الجملي الصحراوي والبني اللي أمامنا ده، الجزئية دي مرتفعة شوي هكذا، وبعد ذلك الجزئية الأخرى أو الأبعد دي في منخفض. فالمنخفض قطع بهذه الطريقة التي نراها، وحتى ضربات الطريق واخدة كلها ضربات بعدية كما نشاهد، لتعطينا الواقعية، واقعية البعد وامتداد الطريق. وتعالوا سريعا كده الصحراء البعيدة دي نديلها بعض الملامح. والطريق طريق مضيء بشكل غير واقعي، شكل عالي شوية، بنهدي إضاءته شوية. والصحراء دي بنديلها بعض الضربات العرضية بالعرض كي يبدو أن هنا ملامح ومنخفضات ومرتفعات. خلونا نخلص الطريق أولا بهذا الشكل. الصحراء من اليمين والشمال ضربات عرضية سريعة باللون الأصفر الأفتح شوية هكذا، بتبدو هناك معالم وتضاريس لهذه الأجزاء الصحراوية أو الرملية هكذا. بننتهي من الجزء المضيء ده تماما بهذا الشكل، حتى يبقى معنا الجزء القريب ده اللي هننهيه بشكل رائع وسريع، يعني كداوي نباتات كده أو زهور أو ورود، هنشوفها مع بعض وكيفية إنشائها. بلون غامق الأول، وبندي أماكن الورود هكذا، وهندي لكل كدواية وكل كتلة من دول الظل بتاعها وراها زي ما هنشوف. وطبعا الورد هياخد بضربات سريعة إن شاء الله كما سنشاهد. الظلال ورا كل كدواية بيمتد الظل هكذا بلون مناسب للأرضية، اللون البني. وهندي أساس الورد أهو بلون وردي، وبعد كده باللون الأبيض، وضربات سريعة كده باللون الأخضر على الأماكن المظللة دي. هينتهي هذا المشهد وهذا المنظر بهذه الضربات. في الختام دعواتي لكم جميعا بالتوفيق والنجاح وسعادة الدنيا والآخرة، اللهم أمين يا رب العالمين. أصدقائي الكرام، بفكركم في نهاية هذا العمل بالإعجاب دعما لهذا المجهود. بارك الله فيكم وحفظكم، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد ومعلومات جديدة في هذا المجال، مجال الرسم والفن التشكيلي. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.